تاكلي لبنك، لبنك يا لوطي. لبن امك ماله؟ امك دي ما عندها لبن. ام جمل العفن. اصل المكان اللي بيطلع منه العفانة ما بيجي منه غير المعفنين. يا حبيبي عليك الله يا مصطفى، ادخل على صفحته ورسلها لي. صفحته انا احنا قاعد نعمل بكم موضوع في الفيسبوك. صفحته يا مصطفى رسل لي الصور في الخاص، صوره وحاجاته واسم الصفحة ولينك الصفحة كله رسلوا لي في الواتساب. يلا يا مصطفى ما وقت تكبيس حسي، وقت الشو حسي. امشي حبيبي عشان نتسلى، نحن بغادي بنضحك ونسخر عليك بكومنتاتك اللي بتكتبها، واهم شيء كبشر لي لبنك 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 دي عشان احتمال انا ارسل لك شطور صناعية. انا برسل لك شطور صناعية عشان ترتاح. انا ما مرتاح. هذا النصيحة بدل ما تقعد تتجدع مع عجوز هنا في لايف وتكون لافه زي المروحة، ما تمشي تعرس. لكن تعرس بشنو يا فاشل يا فاشل يا فاشل يا فاشل يا فاشل، الزيك ده فاشل. ما عندك التكتحك، ما عندك التعرس له ولا تجيب له مرة ولا تحب به اصلا. شفت علي؟ يب تقعد هنا ما في حاجة مجانا، كله بقروش يا بيبي. يا تصوم تصوم في الحياة هذه ما في شيء مجانا. حتى اللبن اللي تتكلموا ده امك ما رضعتك لمجانا. بس لكن يجوك الساعة اللي قرمتها ده. انا طبعا يا احمد اجي انتوا بتشوفوا الكومنتات؟ حسي دي كومنتات قال قاعدة في حالي لا ليا ولا عليا. كبسة على الشاشة يا عيال. ما كتب للبس، اول حاجة كتب لبنك. وعادة وعادة. انت يا حبيبي يا مواطن، اقول بس اقول يلا كمان الخرا ده، ما انت اصلا ما عندك اسم. يلا مع السلامة. خد البلوك اتخارج. في شنو اللي بتاع قاعد معانا بالصفحة؟ جوجو اها انت داير شنو كمان؟ اصل فضلت انت حسي في الصفحة من قبيلك بتاعت مرادحات. يلا قول عشان اشيلك معاهم تلحقهم الاثنين. يلا قول. اكبر من امك انا يا محمد، كبيرة كبير الله، اعتبرني جدتك. كل الحنان بتلاقي فيني. مساء الخير. هاي ما عنده أدب، لكن هنا أدب وقلة أدب. التربية والتعليم، جوجو للتربية والتعليم.